كما قلنا خوتي، احنا ملي جبدنا la note وجبدنا la résistance، نلقاها بان فيها ال calcaire مزيان. هانتوما كتشوفوا ال calcaire كاين، ها هو مجموع عليهم. بعد ما غادي نقيوها ونردوها. ها وهنا راه لا ما كاينش calcaire داخل، ما كاينش، كاينه في la note. ها الماء ديال الشمس، ها الخير ديال الله. حيت خاصنا الكيس نحكو. اخرى حتى هي، ها هي شفتوها كنلقينا حتى هي فيها شوية calcaire و les anodes. Les anodes راه تيحاولوا على هادشي، راه هما اللي تيخليو تا هما ما يتجمعش calcaire بزاف على la résistance، ما تتقبش البوطه. هذا هو الدور ديالهم. وباقي لنا l'antigène تا هو نعبروه. فاش غنلحق l'antigène نجمع ال circuit، غادي نقلب l'antigène تا هو واش مزيان ولا لا. La note هادي راه عندها جوج ديال الفيلطاجات، ها نتوما، ها ال filetage الاول وال filetage الثاني، بالاخص في هذيك اللي تتجي مع d'origine. ها نتوما، ها نركبو لها هادي، هاي عندنا كاين جوج فيلطاجات. ها انا من بعد ما نقيها تاني نبغي نركبها ونكمل الفيديو. يا دابا ها هي كيما شفتوا la note ركبناها ليها ديالها، نردوها. هادشي اللي تيبغي غير من العامين لعامين تدور عليه المراقبة، عامين هكاك خاص هادشي ضروري تبدلو les notes ديالو، دقة من ال calcaire، وبالأخص إلا ما كاينش l'adécesseur. راه تلقاهم كاع في المدينة وفيهم كثر من هكا ال calcaire كثير كاع بزاف كاع. كنجبد السطولة علاش؟ حيت ما راكبش l'adécesseur، ما عرفتش من الشركة هذيك ولا ما نعرف. المهم الماء فيه ال calcaire، يعني واخا يكون ديال البير ودرتي ليه l'adécesseur راه كتحمي هاد ال pièce ديالك، هذا كيتحمى ما تيبقاش هاد ال pièce هذا يوقع فيه مشكل، ما تيبقاش هاد ال pièce ديالك يجمع calcaire ولا اي لا ماكينة الصابون لا فيها la résistance لا شوفوت الضوء لا اي حاجة عندها علاقة بالماكينه ديال غسيل المواعن، la vaisselle ديال المواعن حتى هي كاع هادشي راه مزيان لي l'adécesseur. وراه l'adécesseur راه فيه الكبير والصغير، راه فيه ماركات على حسب شحال ديال عندك ديال ال pièce، على شحال هاكا. أربعة هادو اللي ضربناه، أربعة ديال الطاقات. خاصني كرو خوتي. بعد ما بدلت لهم كيما شفتوا les notes وحيدنا ال calcaire وبدلنا les notes اليوم بزاف، وقلبت l'antigène تلقاه كاين مزيان مزيان، ما بدلتش لهم l'antigène. وتشلعت الله وتحياتي للجميع باش ما تشلعت الله.